عافاك اخويا دير like لهذا الفيديو هذا، حيت جبت لكم واحد ال panel الدراري اللي هربانه كيف ما كتلاحظوا معايا، فيها ال aimbot وال aimbot وال antenna وبزاف ديال الخصائص اللي غادي تكتشفها في هذا ال panel هذه. شكرا لكم على التفاعل ديالكم الاسطوري وعلى الدعم ديالكم في الفيديو السابق. داكشي علاش الاخوان ما كاين غير فيديوهات جداد ان شاء الله، كل نهار ولا كل يومين نبقى نحط لكم اونتينات اللي جدادين وشغالين 100% على جميع الاجهزة. بالنسبة لهذا ال panel الدراري فهو صالح لمدة 3 ايام حتى هو. بالنسبة يعني المميزات اللي فيه ال headshot بنسبة 100% كيف ما كتلاحظ معايا في اللقطات هادو، بالاضافة الى الانتينا يعني تعرف المكان ديال الناس. donc الاخوان les likes ديالكم هما اللي يخلوني انني نستمر في نشر مثل هاد الفيديوهات هادو. تابوناو في القناة باش توصلوا بكل جديد. بالنسبة لل panel فهو رابط مباشر. ندوزو دابا الدراري الاخوان الطريقة ديال تركيب الملفات. بالنسبة للاخوان الطريقة ديال التركيب ديال ال panel اللي غادي نتعرفوا عليها دابا، ركز معايا مزيان حيت كاين واحد كلمة السر غادي نوضعوها في هذا المكان. donc ركز معايا مزيان، الطريقة اللي سهلة باش تخدم ال panel ديالك 100% بشكل صحيح. اول حاجة الاخوان كنقوموا بالتحميل ديال هذا الملف هذا panel ال headshot النسخة الجديدة by HTM. الرابط كيف ما قلت لكم كاين في اول تعليق مثبت، رابط مباشر. donc الاخوان ديروا لنا واحد ال like، تابوناو في القناة الاخوان باش نستمر ونجيب لكم جديد البانالات الجديدة ان شاء الله في هذه القناة هذه. donc الاخوان بعد ما كنتيليشارجيو هذا الملف هذا الخاص ب panel ال headshot النسخة الجديدة، كنضغطوا على الاخوان ضغطه واحدة وكنختاروا extraire ici او الاستخراج هنا. كيطلبنا الاخوان كلمة السر. donc الاخوان كلمة السر هي غادي نكتبها لكم دابا. غير هو الاخوان ما تنساونيش عافاكم بال like، تابونا في القناة باش ما تضيعش لك بزاف ديال البانالات اللي غيتحطوا في هذه القناة هذه مجانية، ودير شي تعليق زوين وشكرا لكم بزاف. كلمة السر الاخوان غادي نكتبوا حرف G G H T M. كلمة السر اخوان G G H T M بالطريقة هذه، حروف صغيرة. من بعد غادي نوركو على OK كيف ما كتلاحظوا معايا غتستخرج معنا الملف بشكل صحيح وبنجاح. غادي نضغطوا على الملف الاول اللي تستخرج معنا، غادي نلقاو جوج ديال الملفات، الملف الاول ديال كلمة المرور والملف الثاني الخاص ب panel ال headshot النسخة الجديدة. donc الاخوان اول حاجة غادي ندخلوا للملف الخاص بكلمه المرور، غادي نلقاو هذه الكتابة هنا ولا هاد كلمة المرور اللي كاين هنا الدراري. غادي نديروا ضغطه مطولة في هذا الملف هذا وغادي نديروا renommer باش نبدلوا له السمية، وناخذوا الدراري هاد الكلمة السر اللي كتبتها لكم هنايا غنديروا ليها copier ولا نسخ بهذه الطريقة هذه، وغادي نرجعوا حيت غادي نحتاجوا هاد كلمة المرور. من بعد الاخوان غادي نانستاليو النسخة الثانية الخاصة ب panel ال headshot النسخة الجديدة، غنكليكيو عليها ضغطه واحدة وغادي نختاروا installer باش نقوموا بالتثبيت ديالها على الهاتف ديالنا كيف ما كتلاحظوا معايا بنجاح. فقط غادي ننتظروا وغادي نديروا installer بهذه الطريقة هذه. الا كان عندك شي نسخه كيف ما كنقول لكم قديمة عندكم في الهاتف ديالكم ديزانستاليوها وانستاليو هذه النسخة ديال بالضبط الدراري. donc اخوان كيف ما كتلاحظوا معايا هنا راه تثبتات معنا النسخة ديال Free Fire Max بنجاح. فقط دابا غير غندخلوا النسخة ديالنا كيف ما كتلاحظوا معايا، نضغطوا على ouvrir باش ندخلوا النسخة ديالنا. بعد ما يدخل معنا النسخة بهذه الطريقة كيف ما كتلاحظوا معايا، هنا الاخوان في الجانب غادي نلقاو ال username وال password. donc الاخوان في ال username غادي نكليكيو على paste username باش نحطوا ديك الكتابة اللي درنا لها copier، ومن بعد غادي نديروا paste password بهذه الطريقة دي باش نوضعوا ديك كلمة السر اللي درنا لها يعني نسخ قبيلة من داك الملف، وغادي نكليكيو على login بهذه الطريقة هذه وغادي يدخل معنا ال panel بنجاح. من بعد الاخوان غادي نلقاو ان ال panel ديالنا ولا شغال اللي هو الدري، غادي نكليكيو عليه ضغطه واحدة بهذه الطريقة هذه وغادي يدخل معنا ال panel كيف ما كتلاحظوا معايا، فيه ال aimbot، فيه ال FOV، فيه الانتينا. غنخليك انت تكتشف حيت فيه بزاف ديال الخصائص كيف ما كتلاحظوا معايا الاخوان. donc بلا ما نحرق عليكم نخليك انت تدخل وتكتشف هذا ال panel هذا اللي فيه بزاف ديال الحوايج اللي غادي تستافد منهم. بقى لي هنا غير انني ندخل بالحساب سواء فيسبوك ولا ايميل ولا تويتر ولا اي حساب كيف ما كان، وغادي نستمتع بهذا ال panel هذا كيف ما كتلاحظوا معايا الاخوان. donc هادشي اللي كاين في الفيديو هذا، ما تنساونيش عافاكم بال like، subscribe في القناة هذه. شكرا لكم بزاف، كان معكم اخوكم HTM، تهلا.